انا ايش دلاني هنا؟ ايش جابي هنا؟ ها بدت تعال تعال تعال، طقه طقه طقه، جبه جبه جبه. يما والله شلاخ معدل. يا سلام، هاي الصور الزينة، تصميم رهيب. انا والكلب. ابوي شنو تسوي؟ قاعد تسوي شنو المنظار الفضائي هذا؟ معقولة؟ اخر اكتشافاتك؟ لكن انت ما تقدر راحة، اليوم يجينا صاروخ من الفضاء يطيرنا. شو تقول؟ والله خلنا نشوف منا، والله شنو هاي؟ بس يمكن ذاك صح الفضائي، صح الفضائي جانا. وين انت؟ شو؟ ايه خوش صح الفضائي جاك على السريع. ايه وينه؟ خليه يجي. وينه؟ وينه؟ اجى جانا ذاك اياه، ذاك اياه وصل ولك وينك؟ وصل، اجى. طالب شاين انت؟ لا طالب باي. داك. راح عبد الله شلون جرس؟ اخليه يفز من نومه، بس هو هذا المضبوط. ساعة سيتيزن اصلية. يلا ابوي يلا. إيه جاهزة هاي. شوف والله. بدت تعال. جيبه جيبه طقه طقه. شنو هذا؟ ها منين شاله هذا؟ هذا مخبط؟ ابوي ايش فيك انت؟ خبل؟ سودا قاب؟ ليش تقلب راسي؟ هالكلب. ليه؟ انا ما عندي حاله مو زينة، اي جلس اسمعك قبل اطق بوكسات، حاله من كنت صغيرون. الظاهر هاي وراه عندهم. بس عندي خوش فكرة، ليش ما اودي له كلب؟ انا مودي خبزه خبز هناك. اقول لك تعال تعال، هدي ابوي، تعال اسولف وياك. ايش بيك؟ تريد ملاكمة؟ عندنا واحد بطل العالم ماخذ الحزام 5 مرات، تروح الخبزة خبز وما، بس هذا ايش راح يسوي؟ ملخه تمليخ. شنو هاي؟ هاي عضلات مضبوطة. تعال اقول لك شوف. ايه وين اليوم عندي خبزه خبز اليوم. ايه اصبر شوي اصبر. ذاك اياه تريده؟ اصبر لي. شوف ذاك شاف ذاك النايم؟ هيدك خبزه خبز، كل ما يدق الجرس رقع بوكس على وجهه. يلا روح لا تستحي. هاي خطه مضبوطة، راح الخبز بيها خبزه كلب. ايه لازم ادق الجرس. دق الجرس تعال جيبه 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 تعال. تعال دزك عليه، والله انا ابوك لابد دزك عليه. شو انت خبل؟ لا والله انا الجرس اسمع ادق قبل بوكسات، هاي الحالة ما بطلها. حاله اجتماعية؟ لا والله ذاك دزك عليه وما ادري شلون وقال حط على بوكسات. اجسامه تعبانة. بس عندي خوش خطه لك، ليش ما تروح تهاجم عليه؟ هو هم طلع على مال الملاكمة. تاخذنا هاي الهدية على السريع وتعطيه اياه، قلها وداها خالك هاي يسلم عليك. ايه معقولة؟ يلا رايح اعديها. طره كتبه كبي نو كبي. ايه ايش جابك؟ مو قلت لك روح اخبز الكلب خبز؟ مو انت بطل العالم الملاكمة؟ لا والله وداني الكلب على ولدك هديه. هديه؟ لك هدايا كلها كلاوات بكلاوات. ايه بين السالفة قديمة. ايه قديمة مال هاون. جيب الهدية ابوي جيبها، خلنا نفتحها. فيها والله، خلنا نشوف هاي. هالهدايا مفاجآت. ها كان حسبالي قنبلة طلعت ساعة. شوف والله. هاي شنو هاي؟ هذا جرس. تعال تعال جيبه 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 هاك هاك جيبه جيبه. لك هذا ما سلة شارة، هذا خبل. الله بلانا بيه، شو والله بيه هذا. سلم سلم بوي سلم، احنا بحالة حرب. شلون تعليتك وياه؟ اقول لك عندي سالفة وياك. احنا ابتلينا بهذا الملاكم الله بلانا بيه، كل ما يدق الجرس وجا خبزنا خبز. ايش رايك توقف هنا قيس طولك بالله؟ وخلنا ادق الشاكوش على مود يجي حل نبسطه بسطه من هاي الزينة. شو تقول؟ اوقف والله. يلا. هسه تمام. توصلت هسه. سلامات. ما تعورت. تاك هاي الجقاره زينة. يلا ابوي في امان الله رايحين. هو هذا التمام، قياسات اخر وقت، X large و middle. جيبه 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 جيبه، تعال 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 تعال. الشباب تعال اقول لك سالفه، انت خوش خطالك راح نزل طبعا جوا الشجره وانت خبزه خبز، كل ما ادق لك الجرس خبزه خوش. ايوه الخطه اللي عنده. يا ابوي تعالوا تعالوا لك فرقني انا، لا تعال تعالوا حلويات حلويات، تعالوا لك تعال قاعد جوا حلويات، تعالوا لك تعال هنا تعال تعالوا استاذ ابوي يلا السبع. شنو التفاح هذا بالله كدود؟ ماكو شيء صافي هناك، شو ماكو؟ معقولة ماكو شيء تفاح؟ ايش ماله التفاح اليوم؟ شو ذا الكلب؟ تعال لك تعال تعال بسرعة بسرعة بسرعة. خير ماكو شيء، ايش بيك تصيح؟ خبل انت؟ شو بالله خلف شو؟ لك ادري بسوالفك انا ما تبطلها يا كلب. انت محضر لي مفاجأة على السريع. شو بالله؟ شنو فتح الفوق بالله؟ خلنا مدراسي بالله ما نخسر شيء، بس الله المفاجآت الجميلة هاي. شنو هاي ابوي؟ ما بينا شيء. جيبه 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 طقه هاي هاي طقه.